شكرا للأستاذ كمال زاخر. في الحقيقة أنا دايما لما بنيجي نتكلم في أي اختيارات بنتكلم، وخاصة في عمر الوطن بنتكلم في معايير. يعني رئيس مصر القادم، رئيس مصر الثورة، رئيس مصر المستقبل، الشباب، يجب أن يخضع لعدة معايير وطنية وعدة معايير عقلية. أنا في رأيي وبتهيألي ده مش هنختلف عليه، ان اول حاجة لازما يبقى عنده استقلال القرار الوطني، ان قراره يبقى نابع من الوطن ومن شعبه، وليس قرارات خارجية تملى عليه ما يحدث داخل مصر. تاني حاجة يبقى عنده القدرة على الحفاظ على الأمن القومي، وده اللي محتاجاه مصر، لأن مصر من سنة من 25 يناير لغاية دلوقتي أمنها القومي مهدد، واحنا شايفين الحدود، سواء على الحدود الليبية أو الحدود السودانية أو في مناطق كتيرة في مشاكل قد إيه. كمان داخلين على حرب مية. تالت حاجة إن يستطيع أن يأخذ قرارات حاسمة في أوقات صعبة من عمر الوطن. ورابع حاجة ان هو يبقى عنده رؤية استراتيجية ومشروع قومي لإصلاح مصر في المرحلة القادمة. أنا عارفة أن إصلاح مصر بيتطلب قوة مطلقة في الفترة الجاية، بس يبقى عنده قدر في إطار مشروع إصلاحي. الرؤية دي واحنا لسه ما شفناش حد من المرشحين للرئاسة طرحها علينا. الرؤية دي يجب أن تنطوي في اعتقادي على 3 محاور: محور اقتصادي، ومحور سياسي، ومحور ثقافي. لان مصر بتمر او بيقابلنا دلوقتي، بيقابل الشعب وبيقابل مؤسسات الدولة وبيقابل كل الاطياف اللي موجودة، تحديات اقتصادية وتحديات سياسية وتحديات ثقافية. التحديات الاقتصادية احنا شايفين في بطالة وفي مفيش حد للحياة الكريمة، عندنا فقر. احنا مش هقول عندنا ناس في خط الفقر، احنا عندنا ناس تحت خط الفقر. عندنا مفيش استثمارات، السياحة مفيش سياحة، في اقتصاد معدوم في مصر. فده تحدي اقتصادي كبير، ولن يكون هناك يعني اصلاح في النظام الاقتصادي الا وان يكون هناك اصلاحا سياسيا. الاصلاح السياسي طبعا احنا بعد 30/6 حطينا، توافقنا على خارطة الطريق، لكن اتبدل الرئاسة الأول وبعدين البرلمان بزعم من التوافق الشعبي والأطياف السياسية، ونزلنا في الدستور وصوتنا في الدستور بنسبة كبيرة، وكان للمرأة في الحقيقة واللقباط دور كبير في نسبة التصويت للدستور، وأرجو أن يكون لهم أيضا نصيب في المرحلة القادمة، سواء في مؤسسات الدولة أو في مؤسسة الرئاسة، أو أن تكون المرأة مثلا على سبيل المثال أو القبطي رئيس جامعة، ولا نشوف بكثرة يكون عميد كلية. يعني احنا نفسنا نشوف الحاجات دي بالنسبة للأقباط وللمرأة، لأن هم ليهم دور وطني، مش هقول من 25 يناير، ده منذ التاريخ المصري وحتى الآن. التحدي لن ينصلح الاقتصاد إلا بالإصلاح السياسي. وأنا شايفة إن حكاية طرح أكتر من مرشح ده مش عيب، لا بالعكس، احنا عايزين مرشح واثنين وثلاثة واربعة، والديمقراطية تأخذ طريقها. احنا مش عايزين مرشح يجي بالاستفتاء، احنا عايزين نأسس منهج مصر تمشي عليه الفترة اللي جاية. تالت تحدي بيقابل الرئيس القادم والشعب المصري ايضا، وده انا بحطه عندي هو اول تحدي، الثقافة، التحدي الثقافي. هتقولي لي انت بتتكلمي في الثقافة واحنا عندنا اقتصاد مفيش، والسياسة، الخريطة السياسية لسه ما اكتملتش، ولسه احنا بنقول بالديمقراطية ومش قادرين نرسم طريق ليها سليم. لكن حقيقي كل المشاكل اللي احنا وقعنا فيها بعد ثورة 25 يناير هي انعدام المفاهيم الثقافية الخاصة بالهوية المصرية. الهوية المصرية اللي هي التاريخ الفرعوني، التاريخ القبطي، والتاريخ الإسلامي، والعادات والتقاليد والثقافة. في كتير من المصريين مش عارفين يعني ايه مصر. انا كنت لسه بتكلم مع استاذ سليمان ان في كتير من المصريين في قطاعات كبيره مش عارفين يعني ايه مصر،
مش عارفين يعني مصر الهوية، مش عارفين ان مصر دي تاريخ كبير، مش عارفين ان مصر بتجمع بين الوحدة والتنوع، أيضا الوحدة في خريطتها الجغرافية والتنوع في ثقافتها، سواء الثقافة الفرعونية ولا الثقافة القبطية ولا الثقافة الإسلامية ولا الثقافة الحديثة والمعاصرة. لو ما كانش في مشروع ثقافي يعرف الناس ايه هي الهوية المصرية، يعرف الناس ايه مفهوم الجيش، يعرف الناس ايه هي يعني ايه عمل مؤسسي في مؤسسات الدولة، يعني ايه نرسخ لعمل مؤسسي في بيت الرئيس، يعني ما يبقى احنا مش عايزين نرسخ لمفهوم الفرد في الرئاسة، ولكن احنا عايزين عمل مؤسسي. انا عارفة ان الكلام ده قدامه كتير، لكن احنا بننادي بده وبنأمل بده. كمان عايزين رئيس يجي يحقق لنا العدالة الاجتماعية. احنا 25 يناير خرجنا عشان العدالة الاجتماعية، وما زلنا بنأمل ان تتحقق، وبنحلم، يعني انا بحلم ونحلم مع بعض ان تتحقق العدالة الاجتماعية. العدالة الاجتماعية مش في المستوى الاقتصادي، ده في كل حاجة. العدالة الاجتماعية في المنحى السياسي لتمثيل بعض الفئات المهمشة وبعض الفئات التي لديها كفاءة كبيرة ولا تستطيع ان تخدم وطنها. مش هنقول ان هي تاخد حقها، لكن الكفاءات دي لما بتتحط في اماكن بعينها ممكن ان هي تعبر بمصر الى طريق افضل. في الحقيقه دي تحديات بتقابل رئيس مصر، احنا نحط معايير واحنا حاطين قدامه التحديات، واحنا مش عايزين يحققها بصوره فيها يوتوبيا او مثاليه بقدر ان هو ما يسعى اليه. احنا عايزين الرؤساء المرشحين دلوقتي يطرحوا لنا مشروع عن العداله الاجتماعيه، هيحققوه ازاي؟ مشروع اقتصادي ينهض بالبلد، ويبقى الشباب هو المربع الاول في الخطه الاستراتيجيه بتاعه الرئيس. يعني الشباب هو العمود الفقري بالنسبه لمصر، ان لم نهتم بيه ونضعه في مكان ينهض بمصر، انا ما اعتقدش ان مصر هتنهض. كمان المرأة، لان استاذة اماني قالت لي المرأة يعني ازاي هتاخد وضعها. المرأة حتى مش هجيب من التاريخ الفرعوني، من التاريخ الحديث كان في انجي افلاطون، كان في استر فهمي، كان في ملك حفني ناصف في المحاكم المختلطه. ليها تاريخ، هي ليها تاريخ في النضال الوطني سواء على المستوى السياسي او على المستوى المجتمعي. وبعد 25 يناير من ساند 30 يونيو المرأة والأقباط. أنا بناشد برضو المرشحين يقولوا لنا هم المرأة يعني حاطينها في أي حتة من الخريطة السياسية والاقتصادية ومؤسسات الدولة، إن المرأة فاعلة ويجب أن يكون لها دور فاعل ومشرف في تاريخ مصر. وشكرا.